النهاردة هنتكلم عن حاجة تانية خالص، وهي حاجة مهدور حقها جدا جدا جدا، وهي أشكال الجسم. دي مش كل الناس اللي بتعمل دايت بتخس بنفس الشكل ولا بنفس السرعة. خلونا نقول إن كلنا مش تفاحة وكمثرى، لأ، يعني ده كان زمان، انما مؤخرا بقى في ابحاث كتيره جدا بتتكلم عن ان احنا عندنا 4 انواع للجسم اساسيين او 3 اساسيين، واكتر من 9 انواع مختلطين. عندنا حاجه اسمها ادرينال شيب، وحاجه اسمها جاينو شيب، وعندنا حاجه اسمها ليمفاتيك شيب، وفي بعض الناس بتضيف نوع رابع اللي هو الثيرويد، وانا هقولهم يعني ايه دلوقتي. اول حاجه هنتكلم عن الادرينال شيب، والادرينال شيب ده دايما طبيعي جدا في الرجاله، وده بيكون وصفه ازاي؟ بيكون ان الجسم عريض، منطقه البطن مليانه، الكتاف والظهر برضو مليانين، وعندهم تكتلات في ظهرهم، عندهم الكورتيزون زياده، وعندهم كمان الغده الكظريه بتبقى زياده شويه، وعندهم دهون حشويه، وهم اكتر ناس عرضه الى السكر والضغط ومشاكل الدهون الثلاثيه. دول بيحصل لهم الموضوع ده، عشان كده دايما الرجاله بيجي لها المشاكل دي، او الستات اللي عندهم كرش كبير. وكمان بيبقى عندهم دايما شعور بالارهاق المزمن، ودايما عايزين ياكلوا حاجه حادقه، عايزين ياكلوا حاجه حلوه، لان عندهم الانسولين مش منتظم، فعندهم انسولين سبايك. احنا حفظنا بقى الانسولين سبايك بيخليك كل شويه تاكل على الفاضي والمليان، بيخلي جسمك يحفظ ميه، يعلي الكورتيزون، يخلي جسمك يخزن الدهون، يخلي نومك مش مظبوط، يخلي جسمك نفسه مش احسن حاجه، وتلاقي نفسك دايما الكواليتي بتاعت السليب بتاعتك مش حلوه. والاسوأ على الاطلاق ان النوع ده ممكن مع السمنه يحصل له مشاكل في النوم، يجي له نوبات اختناق او نوبات اغمى وهو نايم، لو ما اخدش باله من زياده سمنه البطن، ولازم يعمل تحاليل ولازم يعمل سونار على بطنه عشان يطمن. ودايما الناس دي لازم نديهم اطعمه غنيه بالمغنيسيوم، بروتين خفيف، نقلل النشويات المكرره او الكربوهيدرات المكرره على قد ما نقدر. ولازم ثم لازم الرياضه، وما اقصدش بيها الجيم، ولكن اقصد المشي، علشان المشي بيقدر يقلل الكورتيزون عند الناس دي. وننصح برضو بمغلي البقدونس والكرفس، بيقلل التنشن اللي في جسمهم شويه.